واليوم الخوت نهار ديال التخطاط، ضروري ما يتخطط كاوكاو. راه حنا ساليناه، رانا صورت معكم. ها انتم الخوت ملي كيتخطط كاوكاو كي تيولي، ضروري من الكيدار ويتخطط باش لا كان. خوت السلام عليكم، كنتمنى لكم التيسير والتوفيق وتتبعوا هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخر. وكنشكر بزاف بزاف الناس اللي كتساندني وكتبارطاجي الفيديوهات وكتدعمني، وشكرا شكرا شكرا لكم بزاف، والله يرحم بها الوالدين. وتحياتي لكم اخوتي خارج الوطن وداخل الوطن، وتحياتي للناس الجاليه، وتحياتي لكم كاملين اخوتي، وشكرا لكم. رانا كنشوف كل شيء، انسان اللي كيدعمني وكيبارطاجي راه كنشوفو. شكرا لكم بزاف، شكرا لكم بزاف اخوتي، وتحياتي لكم. وتبعوا هذا الفيديو هذا من الاول حتى الاخر، الفيديو ديال الكوكاو، تشوفوا كوكو معنا. متبع معكم المرحلة ديال الكوكاو من الاول حتى الاخر، من الزريعه ديالو حتى يوجد. دابا وصلنا للمرحلة ديال التخطاط اخوتي، تبعوا معنا كوكاو ان شاء الله الرحمن الرحيم. واليوم الخوت نهار ديال التخطاط، ضروري ما يتخطط كوكاو. راه حنا ساليناه، رانا صورت معكم. ها انتم الخوت ملي كيتخطط كوكاو كي تيولي، ضروري من الكيدار ويتخطط باش لا كان هذاك الربيع اللي تيكون نايض دابا الوسط بحال هكايا كيتقاس تيتحيد شي شويه، فهمتي؟ تيكون هذا الربيع هذا هوايا ملي كيتضرب كيتحيد. هذا الكوتشيه كتضربها بحال هذا الربيع هذا اللي تيكون هنا، الكوتشيه كتضربو ما كتخليش هذا الربيع هذا هنايا، الكوتشيه كتضربو ما كتخليهش. وهذا الكوكو ديالنا الخوت من بعد ما راه جايين كنسقيو. دابا قاطع الماء فات الصباح هذا خوتي، ما راه خاينش الماء فات الصباح، صبحو قاطعين. ها حنا في سقينا الخوت، سقينا حتى لهنايا، سقينا حتى لهنايا. ساعة كوكو ساعة قاطع الماء فات الصباح هذا الخوت، صبحو قاطع الماء. دابا نتوما الخوت اللي عطيونا الراي ديالكم، نتوما اللي كتشوفوا، نتوما اللي كتشوفوا كوكاو ديما في التليفون كتشاهدوا معنا، عطينا الراي ديالكم الخوت. هذا هو الكوكو ديالنا الخوت، ملي بعد ما تسقى ودرنا له البونو وخططناه. دابا هذا كيتسمى الخوت مخطط ناضي. هذا هو كوكاو. تحياتي الناس ديال الحد ولا جلول، الناس ديالنا واحد مولاي بوسلام كيسولوني بزاف على كوكاو. ها كوكاو، واللي كانوا يسولوني على هذاك l'engrais، ها انتم اخوت. دابا هذا كوكاو كيتسمى مزروع نهار 13 شهر 6 مزروع، كيتسمى دابا بحال اللي عنده شي شهر وشي شهر وشي 3 ايام بحال هكاك، ولا راه ما عندوش بزاف اخوتي. هذا الله عنده شي شهر وشي شهر وشي 3 ايام هكاك. نهار 13 شهر 6 عاد زرعت هذا الكوكاو هذا الخوت، عاد زرعته. دابا ما دابا اش غندير له؟ دابا غندير له واحد الداويه ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا دبرنا شي وهادي نعاونوه بواحد شوية ديال الدواء باش هذاك، نعاونوه بالدواء باش كوكاو، تحاول ديروا على الخموجيه، على الخموجيه وعلى الغرقه شوية. بعد المرات بعد النهار كيكون السمرة، هذيك السمرة عاوتاني قاصحة، هذيك السمرة مرة كتخرج على الورقة، كتخرج عليها مرة ما كتخليش الكوكاو يكمل، تيبدا يموت باقي صغير. وخصنا دابا نوقفوا معاه ونعالجوه من حدو باقي صغير، ماشي تا يكبر عاد نبقاو نديرو من حدو باقي صغير. لا عاونتونا الخوت بالتجمجيم وبال partage، فهمتي الخوت، غنوصلوا مرادنا. حتى حنا بغينا نحققوا الاحلام ديالنا. راه كي نقول لك الخوت، شنو فلاحة، ما فلاحة ولات فيها بزاف ديال الصاير وبزاف كوكاو كان تيتقام، كوكو كان تيتقام رخيص مرة بواحد ابسط الثمن، ابسط ثمن. دابا مليون اللي شتي المرة الاخرى اللي خدمت به كوكاو وجدت به البونو، هذاك المليون عرفتي شنو هو كان؟ هذاك المليون كان تيصرف على القطعة كلها في الاول. دابا لا، دابا كلشي غلا، كلشي الصاير، فهمتي، مابقاش كما كان. ولكن دابا ملي كتجي تبيع كيجي يبهدل بك السمسار، ما كيجيش دابا بحال هكايا تبيع يجي تشد هذا المحصول هذا اللي ضربت عليه التماره. والله حتى نموتو نضربوا عليه التماره الخوت. قسما بالتماره فوق الجهد، ماشي تقولوا زعما هذا الشيء هذا راه بسم الله بسم الله كيوجد هكا كيوجد وكيلحق. راه ماشي بسم الله اخوت، اللهم ضربت عليه تماره وتقاتلتي عليه وتسلفتي ومتي وعرقتي ونطتي وتزاوق في مول التراكتور، عاد جيتي اليوم يقول لك ما نجيش على الغدايد ديال مول التراكتور كتخرج عليك. اما الغدايد ديال الخدامة بلا ما تزيد كثر الخوت. والله اش نقول لكم، الحمد لله وصافي الخوت، والله الحمد لله وصافي. دابا انا كنهضر معكم وكنتسال على الرشاشات، عندي رشاشات مايلين كنزيد نبرك عليهم باش يهودوا. هذا الكويكو ديالنا الخوت. العوامره كلها خضراء. دابا شتي العوامره، هذه هي المنطقة اللي كتكون خضراء في الصيف، هذه هي المنطقة اللي كتكون خضراء في الصيف كاملة، هذه المنطقة كتكون خضراء في الصيف. منطقة كاملة كتكون خضراء في الصيف هذه المنطقة. دابا شوفوا البلاصة اللي تسقات اخوتي، المنظر كيفاش فيها مبدل، البلاصة اللي باقا ما تسقاتش. الكويكو ديالنا الخوت، شوف يلا عطوني نظركم الخوت، واش كوكو تبدل ولا ما تبدلش؟ عطوني النظر ديالكم نتوما، واش تبدل في ال couleur ديالو واش ما تبدلش؟ وشوفوا هذاك البونو اللي درت له واش مزيان ولا ماشي مزيان. وتا العتله راه عامله دابا، شوف كاين بعض الارض كيصلح ليه الدواء باش ما يصلح لاش الدواء، بعض الارض كيصلح لها الدواء ديال الربيع، وخا الدواء ديال الربيع ما تخدمش بالعتله. وبحال الارض ديالنا حنا في هاد الجهة هادي، نقول مثلا هاد الارض ديالنا هنا وبعض شي اراضي اخرين كتكون ديالهم التربة ديالهم قاصحة، وخا ديري الدواء ما كيموتش هذاك الربيع، خصو العتله، خص ضروري كوكاو يتحرك عليه بالعتله، ضروري يتجرح بالعتله يتحرك هذاك الربيع باش كوكاو كيتفضفض. الفلاحة كاملة كتبغي دير القيش ملي كتكون باقا صغيرة، كتبغي دير القيش، ما معنى دير القيش؟ تحرك فيها ضروري العتله، كوكاو كيتحرك، كوكاو ملي كيتحرك كي دابا هذا ملي تسقى على العتله، ملي تسقى على درت له خدمته بالعتله ودرت له البونو وسقيته، ودابا خططته وكنخليه يتشمش، فهمتي؟ دابا راه مخطط كنخليه يتشمش شي شوية باش هاك التاموسيات اللي كانت الوسط وهادي تموت ساعة. دابا الخوت دابا حنا مع الماء كنتسناو الماء، وهاديك الساعات تنوي السقا ديالنا ونكملوا اخوتي السقا ديالنا كامل ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى لكم اخوتي التوفيق والتيسير، والله يسهل عليكم ما صعاب، والله يرحم بها الوالدين، وتعاونوا مع بلال بوجلابه بال partage باش كل بيوصلكم الجديد. وها انتم تبقى صوركم كوكاو حتى تشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. نهار اللي غيوجد غادي تشوفوه صباح، تشوفوا كوكو نهار اللي غيوجد ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي تشوفوه كي غادي يولي. دابا كوكو راه نهار على نهار كيتبدل، فهمتي؟ راه ما تجبد دابا كونيبا خصك تجبد له، راه ما تطيح. دابا شتي الفلاحة ملي كتكون معاها وانت كتجبد لها وانت كتعطيها وانت كتعطيها وانت كتعطيها. هذه واحد الصوندا عندي اخوتي، ها هي في دايرها مغطيها ومطامرها ومخليها ما كنسقيش بها. البوطه ولات دايرة غواته والمازوت داير غواته، البوطه ولات فيها السيترون كتجيبيها هذا غير كتخوى الموتور، هذا المازوت رجع فيها لواحد الثمن كي غادي ديري. واللهم كتسقي بالماء ديال الدولة اللي حكمت عليك كتعطيه لهم وحتى غادي. المهم اخوتي هذه هي النهاية ديال الفيديو، وكنتمنى لكم التيسير والنجاح في حياتكم ومسيره موفقة، وتعاونوا مع بلال بوجلابه ودعاو معاه الله يرحم بها الوالدين اخوتي.